نبدا الموضوع مزوارو ومن سما الإنسانية نرمخزن ذكواكو ذنيخ ذير وقت نيخ زمن الكورونا ممش تسنم رمخزن نيخ إكروشان نيخ العصابة يا تغربدا السيتي من هذا سنتاسج الفرصة ماني إغا حبسن إمغربيا ذي ريفيا ذي صحراويا أننضان ذي ثوذرين أخسن بالعن أنقن ما يسمى برحبوسات نيخ الاعتقال القصري بحكم إجل الحقد ذي جل الكراهية إغاص النظام الشعب الناس للشعب عريفي وكذلك الشعب الصحراوي التاس كورونا ذي جن فرصة تاريخية باش سما هذه لبة الغريزة المتوحشة إغاث تجاه الشعب الناس مامش النيخ تسازد ذي جن الفرصة ترتشهوع من الاعتقال يوذان عاد قتي بالعخسن دي ثوذرين عاد قث يعني سما يتمدد ذي مراحل الاعتقال وذانيتا ناظم إجن القوس يثما ذي السماء ذي أوروبا التصن الدول ذي أوروبا وراني ثنتي جين تسمى بالعنت خيوذان والسيو يعني وجدين شاء يوذان الفغن لكن ذني الدول أم هولندا ظلمان جنت يوذان الفغن فقط أتحترم تسمى الإرشادات الالتزامات إخف السورن يوذاني قنني خيني سقوال القطاع الصحة كورشي إقوا مليح اسبانيا وراني ثنيتو غابل عن خيوذان دي ثوذرين نهارا بذانا قاز مناسن شويت فرنسا كذلك والعالم امن يكمر مارقين ما يسمى بالحجر الصحي بالعن خيوذان دي ثوذرين سن مشى إقر وقت أزمن السنقسن مشى وممش النيخ كذلك الدول ثنا ربدا نتاف كسيني جمومنوس ضم قران الطاس أمي كسيني جمومنوس إحنجان إمزيانان ترعانسن النفسيا سن تسقسان خسن تقناسن برامج دي التلفزيون باش وتقنيضن باش وتعصبن باش وهتشن ذي الأعصاب لكن خميني نسوار خلا عصابة يومي قان العصابة العلوية انتاف ونشقي وحنجايا مزيان ونشقي وسا ونشقي ومهروش ونشقي يوذاني السياح نقي من ديني أمبان ونشقي 32 ألف يوذانا قين ذي أوروبا وقين أنجنا ضوحان ممش ونشقي وخا ذي حنجان إمزيانان أريجن الدرجة نهار ذورن إحنجان مزيانان تقذن حسب اسم مجموعة المصادر أنه حتى أدفغن زير بيوت نيخ أدفغن زيت الدات نيخ أدفغ مغايو ثاس يجن الخوف يجن الرعب النتيجة طريقة التعامل العصابة العلوية الشعب مغربي الشعب عريفي وكذلك الشعب الصحراوي تصورث أكيد نخ أي ريفيين تريفيين خمينين السوار خثوذرين لا مغربيين لا ريفيين انتاف ثوذرين تمزيانين رواشونا الديمقرانا يعني تصور خمي غتقدي الدار 7-8 يوذان وطفغن وتيفن يعني المشاكل يمنغان الرهم البيوت سما 2-3 بيوت ماكسيموم يتفذ غيوذنا منايا مرة يوض هذه شكل عقد نفسية هذه شكل أمراض اضطرابات قلق توتر مجموعة الأمراض النغني ولكن في نفس الوقت ذمانا ييتو غيعزو الاحتلال ذمانا ييتو غيعزو المخزن ممش نيخ البداية من الموضوع ثوساز من الجنة والناس ممشقان يوذن وخا برا منتو يني يقيمن ذانيتا ذي أوروبا ممش نيخ يوزد السياق موارينو اكتا زي 32 ألف من يتعترف زيس وزارة الخارجية الاحتلال أعلوي قابل لي 32 ألف يوذان يتمنضان قين ذات منضان ذي أوروبا فقط جاء سبتة ذمريت شنتاف ذيني 1400 يوذان بطبيعة الحال ثورتني عذان ومثموث حنجاثني ورخونوض أن السن تاعنا سما للإشارة نتاث تعريفشت زي الدريوش نتاث يموت ثورتني 35 يسبقوسا ثم تسمى مع الأسف
ذي سبيطاوي السين حد من زيت موت مصل الأعصاب مصل التوتر مصل الاضطرابات النفسية ما ينغيت حد ما تنطحى نتيجة المضاعفات باش نخلقوا الحالة النفسية إذ توضى واخا أو ناس رمخزن أضيازم ثورا غادي السيدف ربعاض النوذان ولكن يقال ممجد يديوض زي المصادر الخاصة أنه اللائحة النوذان ويوذاني الجين أدعقبن ثورتني مباشرة أواني ومثموث الشهيدة أني أنن باللي توقع يعني من سما الترتيب الرئيس النظور ذي العامل إقليم النظور ذني ثني يسمى يسوجدن بطبيعة الحال خمين نسوار أسوجد نلائحة نوذاني دغيا عقبن زمريج وتجيبو الطرعان بنادم يهرشن نيخ بنادم يتجان الجين ثاروانسن ذي سما ذي عريف نيخ ذي المغرب لكن يوقع ذي المعايير معروفة يعني المحسوبية والزبونية وذينا التمسريين دينا المعايير فاعتمدن والدليل على هذا أن أميز دينا المغرب إسبانيا السلطات الإسبانية قنعزو أدن الصفر 136 نوذان من يقعن ويند إوذاني غثواث نمريتش غالحدود جاء مريتش أي تنصار باش الصفغن لكن يتضح أنه إوذان يخصنا الصفغن ثوفا ممجس قان السلطات الإسبانية باللي إوذاني وجين قاع زي سما ذي الليستا فقط 28 نوذان إوفي نسمة ونسن أقاين دين باش تسلم باللي منايا يوقع ممشنيخ سما سجن الطريقة غير سما إنسانية ممشنيخ وراء إنشاء الجانب سما الصحي نوذنا الجانب العائلي الجانب الاجتماعي فقط تسد ليستا زي العمالة يوقعيت على الرئيس النظور العامل إقليم النظور وقعنت يوذنسن بطبيعة الحال خمينين السوارخ يوذنسن ذني إجن تومات السورت كي ذي الموضوعة يقع باللي يوذاني الدرقن أريند فقط المخابرات نسني توغاسن ذي مريتشي ذيني النغن أريند فقط ربعة ذي نوذان المعرفة يغاجل المعرفة المخابرات يغاجل المعرفة يقر مخزن النظوة ذي القوانين النظوة ذينا ذي يوذان أميجين أدعقبن فيما يوذاني وغاية جهاد يوذان البسطاء يوذان سما أبناء الشعب يرفض الاحتلال العلوي أنديار أزرم الفضيحة الكبرى أنه يوذني السفغان وينتنغى السعيدية من دسن جندم زوارو أكشينا سن فاندو الاحتلال اليوتي يسنت على أساس فاحن يعجبس نحار من يتغن السيور خاصة في إطار ما يسمى بعشاء الملك باش هذوك شنو جنت سوات الصباح خلني حكمان ذا المسؤولين وإلى آخره واخا النيخ إضافة إلى المخابرات كذلك سما بعض الوجوه يغادج العلاقة سما السلطات يحكمن ذي عريف انت في يجن سما يجن الفئة الثالثة لا تقل خطورة خثنينا نسمى الفئات يخدمون السيور خرقو من يعني هما في مغارين يخدمن سما بائعات الهوى ورتنا اسم حسنة الاحتلال العلوي ومن يقابل لي حتى في مغارنا خدمت للاحتلال والاحتلال انت السكان غمريج علما انه السنة تصنت مغارين وظنت نهارات مغربيين ذمرشنت ذمريج في اطار باش تقربنت مجلس قان الخارطة النوذان باش يوذان سمي مغربيين اذكثان ديمريج لأهداف وإجن استراتيجية سياسية مستقبلية باش يوض الاحتلال غاسيري التأثير خثن دينت المريج ذمانية إذ يتعامل حتى إكثن دينت نسبته وخا النقاب اللي أسن الحد يعذان الطاس النوذان النوغن ذي مريج تسران مساكين بالليقة أصني ضرق قرعان دوسين دوقوات الزرن غثواث نمريتش جاء مريتش اي تنصا تغيرسن نيشان الاحتلال ادسن يسمى حد عقبن ويتضحون قالوا باللي مجرد سما يوارن وهاوذين بوشن حاجث التيذت يوذانينا قيما ديني سما ذي رمضان ترتيام مساكين يوذاني فغن وفين ماني عقبن لان مكور بنادم ماني توغا يعيح ماني توغا يتص ذويك توغا يتعيش يتشساديش وميد غفغن غثواثن بننسا ومي غعقبن مع الاسف وفين ماني غراحان النيخ انه ترتيام نيثني تصن غثواث سمان الحدود يجان جا عريف يجان سادو حواس يكثمواث نمريتش يجان سادو الحماية الإسبانية كذلك برا من تونجج الإشارة أنه ثم غارينتنا
تعرضن تسمى يتصن تمسريين وحرين تزيسنت استغلنت تسمى دي جنسيا منايا نصاصيتي دي الصفحه ديال الفيسبوك سيور انت تخاص مجموعه المواقع انه ذي سما ذي مزيداني خذي المقبره يمضران ومقام سيدي اوارياج يوقع ذين الاستغلال سما الفاحش يوقع ذين الاغتصاب والتصن تمغارين نهار التحقيق اقتي كواخ ميغيوض التحقيق الاسباني اذي حدد يوذاني جان مذنبين ذي الاتجاه اتفض نفغا خاص نسيور انعلق انيني في مسرايين رغم انه نهار يتضح باللي كتا زكيشتن يتعرضن الاغتصاب واخا وكتا زمانيا يوذان سما إيريفيا يتوغاخ في بلع ذي مواطن المغرب يوكي رمخزن اني السيدف غمريتش يعني السور خدا خيسبونيا يكا كيتسن اجن الشرط سما غريب ونوع عجيب من يعني يقارسن وتيفمشا زمريتش وتيفمشا زي سبتا لكن يخسر اتعقبم غطنجا غالخوزيرات غملغا عاد ادغا عقبم التدفم غمريتش ما رخصم التدفم غمريتش و ذنيتا يجن تمسراج علما ان النضوى ذمريتش نهارا يسجل 0 حاله كورونا يعني تصور شاكي قارسني وذاني ريفينا نمريتش يخصيش تحت كذختان تعذود غاخو زيرات عادي غدعويد غمريتش منايا يجن تمسراج خطير جدا مغا خطير جدا لانه خميني بنادم هذه فغزي النضوى هذه راح طنجة نهارا حسب ممجس قال الدولة المغربية تعترف باللي ذيس شانكتا زي 1000 حالة من يعزو ذا الاحتلال يعزو دياوي وذان غطنجة ربما أن يرقف المرض ني أتفادي السيدف رهرشني غثمواث نمريج من يديج المخطط جهنمي يهدف ويسين حد ماني السقوع ذما يمي عمل الاحتلال علوي إيجريفيا الطريقية كتا زمانية انتف أنه كتا زي 1000 يحنجان ينو ميقان يحنجان الشارع يتمنضان ذي ثندين تنمريج وكذلك دائما في اطار الانسانيه ياخف السور الزائفه الاحتلال العلوي ذي التعامل الناس نيخ الانسانيه ذي اكود نيخ ذي الزمان نيخ ذي وقت كورونا ممش نيخ من بين الخبورات اذا يديوظن بطبيعه الحال زريق حتى ذي الفيسبوك ويخاسن يسيورن الصراحه رخبايا خطير لكن وزيسن تاكدشا يعني تاكيد يعني 100% لكن التصن يوذان زيسن يوذان غانخ ذيسن الثقه الكامله تاكد من دوم دغيني خمو يعني بعد ثواني يتعلق الامر انه ذي سما الطاس الاشخاص مع مسألة خطيرة بونتا مسجلت في فوق ممشي خو ازايس نتأكد انه رخبايا منيقا ان اتصل اشخاص محسوبين خل جهاز الامن خدارك نيخ سما البوليس يعني بصفة عامة محسوبين السلطة الاحتلال العلوي ذورن تجن اجن خدمة تجديد استغلن الزمن وانيخ الظرفيه الحساسه ماني وذان وزمانه صفان وزمانه دا حنزيت ندينت غات ندينت كوري الجن مانيت من ضاق وجن خرواشونه تنسن فاميليا تنسن يوض تما ممش النيخي وذانا يتجان محسوبين خل الاحتلال العلوي زيسن الدراك زيسن البوليس زيسن سما القياد زيسن المخزنيه من تجن ذورن خدمن انين نشين دي خطفن يعني السقوضن يوذان زي ندين غاتندين زي المنطقه غا المنطقه مغالي ان الطاكسيات بدنت الطوموبيلات عادي بدنت شكمر غا الطوموبيل وتزماد زي ستويات دونك الاحتلال اجهزه الاحتلال هذه اغتنم الفرصه يقارسني يوذان وني خصنا دي راحزي ومشان غا ومشان يخص لابد تنيا ديك الجن محسوب يعني السلطه غا السلطه دكفوس مغالي ان ويزما ورادي الجن يثبت ويزما ورادي الجن سما غاسيني ماني تراحل وحسب المعطيات اذا يظن انه مرا جاد شاني تقبيتش التوض ارتر تميات ارف باش تصيوض بنادم وذيني جن حاله نجم وتشمات كشيتيد غايدا الثقه الكامله قريب الله قسماي باللي عزيزس ادياس زي طنجه غنضوا 8 مليون فرانك إذا دي السيوضان ينومي قان يعني ينادي جن الضابط أقتدين دي طنجة إذ بعد خاسي السيرفيتير غنضوا 8 مليون سنتيم وكرر وغارب التأكيد خوا ورا لكن أيثما دي اسما قاغوم
يوذان إذا ديوين سما المصادر موارينو غار إذا يسنطق 100% ونشقي على يقين أنه وزمان ذينين شن حاجث وتجيبو التنيس وإني قاغوام رخبايا يتغيما سما ذا يستيذت الطم قرانت باش ازد نعوض باختصار شديد يقار وتشمات نخاب اللي بنادم نهار مرين نوغ في طنجة خصد ياو خنضوا نخزي النضوا خصد يقعد غطي طوال نخرجو مش نغني فقط ذي الريف يخصي الشك اتختصد ينو ميقان الدرك اتختصد القبطان اتختصد الضابط اتختصد البوليس اذنيثني فقط ازمانا شي تصوض زي ثندين تغاث نغني ثمسرجتا خطيرة وخطيرة جدا في افق ان نتاكد شن دليل ملموس شن تومات سنتيد 8 هذه السور هذه منايا خاصة انه التعامل وإتيري فقط إيجي جن المنطقة هي الريف ماني نغني وتقنبو يمو ذي المغرب نخذي الصحراء لكن الريف ربدا يتغيما الاستثناء ربدا الاحتلال يستغلا في تزما في تعصى يوذا الناس يتكدا يسن ممشي يخص ما غالي ان عارفي وغاسر هذه الجنيز ما خاص يدفع اخسيرو اخسمث مع الاسف الشديد. النقطه ويسرتا هي دي جنت مسراجت تعفنت كذلك تهدف في اطار انه المخزن وذا يسبو الانسانيه يتغتنم اي فرصه باش غادي يصفى حسابات الناس يقويدود بالخصوص ايدود عارفين من تاعنا تمسراجت ويسرتا تغيما تمسراجت ثانيتا مؤكده 100% ما غالي انه نديت غيعاودن سما يقارب زكجوغ زدي صغا رواشون إنو فاميليا إنو وجبوذ ونجد فاميليا إنو ولكن أني ندي نيجن الحلقة جاري داكيدس يعني ذي نيجن فاميليا جارة نغد نتا فاميليا الناس نش فاميليا إنو من يقع ثومة توا أنه يعني الفاميليا يوا يخدم سما زكجن المكتب تابع لوزارة الخارجية الهولندية. المكتب هو المهم نسمين تاعنا هو أديار إوذاني يرنخ العالقين هولنديين الجنسيات الهولندية غبار هولندا يعني من ما ذي العالم أو الزيسن ثموات نعرف يعني أدنيني ممجس قاني المكتب نيو مرني اختيد سما غلط هولندشت مرادش انتومات يفهم ادي الصاص منيني هولندشت قناة المكتب ني ريباتريرينغ مرني اختيد ريباتريرينغ مجسقان بيتن لاندزا تاكن ربما ممشنيخ يمكن اوار وزماتي دينيخ نيشان لان اللغه الهولنديه مرة غير اختيد مثلا اللغه الالمانيه تيري غاس المعنى النغني مرة غير اختيد اللغه الفرنسيه تيري غاس المعنى النغني لكن باختصار شديد ايث ما يسمى سما المكتب هو المهم الناس هو اديار يوذان إن هولنديين إنو غنغفار هذه الزمان الكورونا واخا من يوقعن مش يتعوض فاميليا المكتب هو يقابل لي ذنيثني يكتقن الليستا إنو ذاني دغا يعقبن خاصة زيت موات نعرف ذانيتا ممشني خاجينا تراعان الجانب الصحي تراعان الجانب الاجتماعي يوذاني الجين تاروان سنداي خصن دارن يوذاني هرشن سميني غاد جد تقاعد هرشن يخصن دارن يعني ذيني الاولويه من يوذاني خصن ذي مزورات عقبن غثموات هولندا ثنا سما يعني ذا حنجاتا يخدمن ذي المكتبه هو ثناش باللي ترى غناس ديوذاني ريفيا ان هولندا يقارس قبا باقي هرش زكور قتي ذي 8 دقائق ضياس الدواء ذانيتا المكتب ني تبونتا اسم بابا سموانيتا ما غالي ان حاله طارئه تستدعي في دار دغيا الجنغني من توقع عن كذلك يقارس قثم غاثينو ثاوحت كسيمانا ولكن قثاوان سقين دات ترون دي مزيانان ازون اغاز دعقبن المكتب هو يخص هذه وقع هذه سينيه هذه قسم من تمغاثني لان ثني يخصا يسمى ثمغاثا ثازي زكوذاني مزورة يخصا أديار سما هولندا من توقع عن المكتب هو يكسيد اللائحة نينو ذاني غيد غيعقبن يسكت السفارة المغربية نيخي وزارة الخارجية المغربية باش ديني ذي وذان مزورة يدغي السك يعني ذا حنجاتا يخدمن ذي المكتب هو يتجان مهتمس يوذان يدغي عقبن ثقابل لي خميد غياس أدعقبن يوذان أذراحن غلائحة وذي النتيفن وراذي الجنس قوذاني إذا سننا ندعقبن من قصد يعني منايا ونتادي جن تساؤل ما يمي وزارة الخارجية الهولندية تشاس ليستا السلطات المغربية باش التاريجن في أن ذان محتاجين غير أدعقبن غثموات هولندا
لكن من يتوقعان اني خمني دغياسني وذانا دعقبان غزا المكتبه هو يتكونترو اللائحه يوذاني دي عقبان يتافوا ذين رادي جني سمزيني ذا سنكشين مي يخسديني منايا يخسديني باللي يوذاني التاران يعني تدفنت المحسوبيه يوذاني غاس العلاقه يقل الاحتلال ربما ذي الخونه ربما ذي شكامن الا الفؤلاء سما وتجيبوا اعمم طبيعه الحال لكن يوقع ذيس المحسوبيات الزبونيه وبالخلال القراءين المتواضعه وضخ الفهمخ ما يمي إوذانينا خميديتاس بنادم يتكيس الحوار خاصة المواقع النين الصرف الصحي زيس الموقع مال المخزن المخابرات وميقارنا دور سيتي يتسقسا يوذانا يعزونا دعقبان تيريقين غير كيران دائما من يقارش عاش الملك كنشكرو سيدنا يسمى خان سهلنا نعقب ذانيتا اتفهمد ما يمي وذانا قناورا لان غاس العلاقه اقل الاحتلال غاس العلاقه اقر مخزن سو ينيتش كان المخزن لانه صحيح نورمال وتجيبو ذيني يدغي عقبا لكن ما مشني خاجينا الاولويه يخسد عقبني وذان اذا توفرت الشروط ما مشني خضر هراش ركسا يجا ذي حنجاني مزيانا غاس الخدمات لكن المخزن ويتقشا مسرشتا ويترعيشا سما المعايير ثينا يخفت نسي ورخو ايتق سما ذي مسرايين نسمر بدا مليار عشرة المحسوبيه اسكاثن دي تارثن دانيتا غا اوروبا ثمسراش تسمى ثم كاروت ديال الاطاروا نقارسن ايريفيين تريفيين خا يقعدوا نبذو اقي على يقين باللي الاحتلال اضيازمي مع الناس اللي الحدود الناس باش تعقب متى فماغا لانه قضنطاس الثمانيات قضنطاس 12 لابد يعزو الثمانيات باش غادي يستمر لان العمله الصعبه يستهدفني ريفيين تقضى بالملايير الاوروهات سويني لابد المغرب اضيازم غونبذو 1100 وهذا سيجي النقاش قاغسني ريفيين دانيتا إياكم ثم إياكم أتعقبم إياكم أتعذوم ذو نبذو أتحمى تحضام أذوم يعظم أتدفم خومي بالله ثمسرشتا وذا يجي النقاش بالمطلق ما مجاسني جاي فاميليا نوا ما مجاسني جاي الوالدين نوا ما مجاسني جاي الجيران ومن جيد نديني بالله حسن أمني ذوم غاي قراك النيو أكنيو يج أرتاد فما تسيد فم الثمانيات غوم قاردي بالله والله ما دي عقبو هذه الجن أولا قريث وني غياوحن وشي بالله خاص محمد علوي ذيني نهر ما يرى غدا هولندا عاونا يني خيال ايمان فلتتحمل كامل المسؤوليه ونشين شخصيا ذي نطاسين ذان كنتي زمار رسل المنظمات رسل الوزارات الخارجيه الدول الاوروبيه باش تبنى الموضوع دارني وذاني النوغان روقت النواتي في مرادي الجن اكيد وم يبدني اخاوم يدفع سوينين قراوم نقارا كانت إياكم ثم إياكم للمرة الألف أطاوحم غون بذو غيعرف قوني غياوحن والله ما دي عقب والله ما دي يذف والله ما دي الجوع احتلال علوي غادف أخا كي بالله ديني لسبب بسيط باش قيمة السدف ذا 20 الأوروهات تعاون تسمى سما الشركات الناس صاغد خاص باش هذه السيوة شوية الاقتصاد أكثر المهم للمرة الألف سما نحذر وبشدة يوذاني ريفيين يتفكان الزونة ضوحا ذي شهان 7 قارسا في حالة ما رضاوحهم أخومي بالله ديني الاحتلال فلتتحملوا مسؤوليتكم تحملت المسؤولية الكاملة نوحر زقوامي بالله ترتشوان نشين السوار نشين صغيو نشين تبوي بوح لكن ما روح ما تعاود من نفس الغلط يعني فلا تلوموا إلا ممشي قوعرب لو مثل لا يخفن وم ذي اللحظة النير سما قبل ما أذا الخلاصة نخون الكارو أيثما ذي السما باش نصاص أن الاحتلال هو وذا يسبو الإنسانية هو ذي جن تمسراش تضايد في وشا نعيد نهار نعيد والتعقير خشا بالضبط هو السورخ إيجيجن فاميليانو زيتا زاغين باباس مسكين زكوذاني يسين تقاعد ذي الثمانينات ذي التسعينات توغاغاس الدواء اوزتشيف ميزي مسكين يهرش شويه اوزتشيف ذور الدواء الناس يتراحس زيتن دين تنمريتش نهار زكوامي بلع نمريتش ويوفي ماني صغيصغ الدواني بنادم تصورث ونيتا ذي ثزاغين برا مدنيني اسم الناس الفاميليينو بطبيعه الحال اقاث يتمتى فاميليا الناس تمتان قبار الناس برا ماذا سكن ورا ذي جن حاجث فقط باش ذياح أضازم مريتشني هذا حز ضبان الدواء رغم أنه كين المحاولات الطاس
تحشمن سما دي السلطات الاحتلال باش هذا تسمح هذا حادث دواني ذي فاميليا ذي مريتش قانا سنتي نصيوض النيث غثواث اي تنصا ومع دسنت نكوش هاتيسين لكن الاحتلال على ويس الخبث الناس ذي الحقد الناس ذي الكراهيه الناس يتقري فيا يوغي هذه الجبناد موا اغاسيري دوانس نهارا اقتي تمتام مش تنا يتجي مش النيخ ما نهار نعيد ما فيه الشمس وتجي خشا مؤكد مرمي اقاد تسمى كيجي الوضع مأساوي بنادم سما ينقرا عبوري ورنسوي الشيد بو مليح اقتجع ثلاث ضرخاط ولكن ما مش النيخ سما الاحتلال وثيشقيشا الجنداري في يكساني خيتمتا امن تمام اثينغ امشي نغا الطاس ايريفيين المهم كارو الخلاصه مورينو ايثما دي السما اتضح من خلال مرة من دني خمو أننا أقنخ نتدعسدو إجل العصابة إجرامية وغاسبو الضمير وغاسبو الأخلاق وذيسبو الإنسانية ومستعدة باش تعتقل أطنغ أتقل إبادة إويذو ذارفي ذويذو ضمغربي ذويذو ذمارة إخف حكما بدون رحمة ولا شفقة. ويتضح كذلك أن كورونا تغتدج فرصة تاريخية تسد العصابة يثا باش تصفى الحسابات الناس إقويذوذ ممش النيخ باش أتسقنفى النفسية الناس المريضة ومن تورا ذا عمود ذي مضادات الشارع ذا تزريم النيث قدام خليفات البوليس دارك ممشات نيوذان دليل على مدى خبث العصابة ذي الأجهزة إغاسي تنتمان بدون استثناء نوض غم قارو الموضوع قيمة كيذنخ ذي الموضوع ويستنين